السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد والحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع ارتفاع السكر بالدم، وهنقسم الموضوع بتاعنا لأربع أجزاء. الجزء الأول وهو النمط الأول، وده بيجي للأطفال وللشباب، وبيبقى من حوالي من 5 ل10%، والسبب بتاعه مش معروف، لكن في الغالب بيبقى فيه عوامل وراثية، وفي نفس الوقت بيبقى فيه عوامل بيئية، زي بيحصل للمريض ده التهاب فيروسي، والالتهاب ده يؤدي إلى ظهور أجسام مضادة. الأجسام المضادة دي تدمر الخلايا المنتجة للإنسولين في البنكرياس، وعادة ده بيحصل في خلال الأسابيع أو الشهور. النمط التاني عادة بيجي للناس الكبار في السن، ودول عادة بيبقى عندهم سمنة وبيبقى عندهم ضعف في اللياقة البدنية. والنمط التاني ده هو اللي في ازدياد باستمرار على مستوى العالم، نسبته بتزيد سنة عن سنة. النمط التاني ده بيبقى سببه الرئيسي المقاومة بتاعة الأنسجة للإنسولين. يعني الإنسولين بيبقى موجود في الدم، ولكن الأنسجة لا تستجيب له بما يعني بطريقة سليمة. النمط الثالث وهو بيجي للسيدات الحوامل. بعض السيدات الحوامل بيحصل لهم ارتفاع سكر في الدم، ودول بيبقوا نسبتهم قليلة، من حوالي من 2 ل 10% فقط لا غير. ولكن اللي بيحصل بالظبط ان بيبقى مشابه للنمط التاني، يعني بيحصل لهم برضك مقاومة من الأنسجة للإنسولين. السيدات دول بيخفوا وبيبقوا كويسين بعد الحمل، لكن في نسبة ضئيلة منهم بيحصل لها برضك ارتفاع السكر في الدم لما تكبر في السن، ويحصل لها نفس اللي بيحصل للنمط التاني. في بقى النمط الرابع. النمط الرابع ده أساسا نادر وقليل. ده بيبقى نتيجة خلل في الغدة الدرقية، أو خلل في الغدة القذرية، أو بيحصل في بعض الأحيان التهابات مزمنة أو أورام في البنكرياس. طيب، إيه هي أعراض السكر؟ أعراض السكر: المريض ده بيبقى عطشان باستمرار، عايز يشرب كل شوية، بيتبول باستمرار، بيخس، بيفقد وزنه. المريض ده بيبقى دايما جعان. المريض ده بيبقى عنده إرهاق وتعب وصداع وزغللة في عينيه. طبعا بالنسبة بعض الأحيان بتحصل مضاعفات. من أهم المضاعفات ارتفاع السكر في الدم، اللي هو احنا بنسميه الهايبر اوزمولر، وده أساسا نتيجة ارتفاع الضغط الإسموزي، وده بيحصل في النمط التاني أكتر، ويحصل عند المريض ده نوع من أنواع الجفاف، وبيحصل لهم ساعات غيبوبة. برضك في حالة بتحصل في النمط الأولاني عادة، اللي هي أساسا ارتفاع الأحماض الكيتونية ووجود الأسيتون في البول، وبعض الأحيان بيحصل لهم برضك غيبوبة. زي ما اتفقنا، عادة الزيادة بتاعت الأحماض الكيتونية دي عادة بتحصل في النمط الأول. طيب، في مضاعفات تانية بتحصل في أي نمط منهم، زي مثلا التهابات الأعصاب، وده بيحصل عادة في الرجلين. المريض يحس بخذلان، وبيحصل خدلان في رجليه، أو بيحصل فيه نوع من أنواع التنميل في رجليه. طبعا ده بيؤدي ببعض الأحيان لإحساسه بأن هو مش حاسس برجليه خالص، وده بيؤدي إلى ساعات تعويرة في رجليه، ويؤدي إلى قرحة، وساعات في بعض الأحيان بيحصل قدم سكري، وممكن لا قدر الله بيحصل ساعات عمليات بتر للحالات اللي زي دي. طبعا في بعض الأحيان المضاعفات بتصيب الشرايين، وبيحصل ضيق في الشرايين نتيجة وجود الكوليسترول وزيادة الدهون الثلاثية. المرضى دول برضك بيحصل لهم سكتة دماغية، وساعات بيحصل لهم
جلطات في القلب. بعض الأحيان بيحصل مضاعفات في العين، والمريض ده بيعاني من مية بيضة في بعض الأحيان، ومية زرقاء في بعض الأحيان، ومشاكل في الشبكية، والعيان ده في بعض الأحيان بيفقد بصره. طبعا كل المضاعفات اللي أنا قلتها دي هي ممكن تلافيها. يعني مثلا بالنسبة للقدمين بتوع السكر لازم ان احنا ناخد بالنا منها، وفي نفس الوقت ننشفها خصوصا بعد لما بنغسلها او بعد الوضوء، عشان بتحصل فطريات بتتكون ما بين الاصابع القدمين، وهي دي بتعمل نوع من انواع بتهري الجلد، وبتسبب وجود بكتيريا، وبالتالي زي ما قلت المريض ما بيبقاش حاسس بالوجع نفسه، وده بيزود الالتهابات. طيب خدنا فكرة عن المضاعفات. برضك ما ننساش الكلى بيحصل لها برضك مضاعفات، وبيحصل زيادة في الزلال في البول، وبالتالي المريض ده اساسا لازم نبقى واخدين بالنا من الكلى بتاعته، والا ممكن يخش في فشل كلوي. طيب بالنسبة لتشخيص المرض، ازاي احنا بنشخص المرض؟ هو في درجتين قبل ما بنقول ان ده عنده ارتفاع السكر في الدم. الدرجة الأولى والدرجة التانية. لازم نبقى فاهمين ايه هي ال يعني طرق التشخيص. أولا بنعمل للمريض ده سكر صايم، وبعد الفطار بساعتين، وبنعمل كمان اختبار السكر التراكمي. السكر التراكمي ده هو اللي بيقيس السكر نسبته قد ايه في خلال ال3 شهور الماضية. طيب عادة السكر أقل من 110 صايم ده أساسا ما عندوش سكر. أقل من 140 فاطر ده ما عندوش سكر. أقل من 6 سكر تراكمي ده ما عندوش سكر. طيب أمال إيه هي الدرجة الأولى والدرجة التانية؟ الدرجة الأولى إحنا بنسميها ده مريض عنده خلل في السكر الصيامي، وده عادة السكر بتاعه الصايم بيبقى من 110 ل 125 تقريبا، وبيبقى السكر التراكمي حوالي من 6 ل 6.4، وبيبقى السكر اللي بعد الفطار أقل من 140. طيب ده الدرجة الأولى. طب الدرجة التانية ده بنسميه عدم تحمل السكر، وده عادة السكر الصايم أقل من 125، وبعد الفطار أزيد من 140، وبيبقى السكر التراكمي بتاعه من 6 ل 6.4. طيب أمال إيه بقى اللي إحنا المريض اللي إحنا بنقول عليه ده بقى عنده ارتفاع في السكر وده عنده سكر فعلا؟ المريض ده بيبقى السكر الصايم أكتر من 125، والفاطر أزيد من 200، والسكر التراكمي أزيد من 6.5. ده اللي إحنا بنقول عليه عنده ده مريض سكر. طيب بالنسبة للمرضى دول إيه العلاج اللي إحنا هنديهولهم؟ عادة في النمط الأولاني اللي هم عادة بيجي للأطفال والشباب، عادة المريض ده بيعتمد على الأنسولين، وزي ما قلنا الأنسولين ده ضروري مدى الحياة. طيب الأنسولين ده أنواع، في منه قصير الأمد ومتوسط الأمد وطويل الأمد اللي هو بيكفي المريض حوالي 24 ساعة. طيب بالنسبة للأقراص اللي احنا عادة بنستخدمها في النمط التاني، الأقراص في منها أنواع. الأنواع دي هي بتقلل الجلوكوز اللي طالع من الكبد، وفي منها نوع بيزود الإفراز بتاع الأنسولين من البنكرياس، وفي أنواع تانية بتمنع امتصاص السكر من الجهاز الهضمي، وفي أنواع تانية بتحسن مقاومة الأنسجة للأنسولين. طبعا احنا عارفين ان الأنسولين ده أهميته هو اللي بيسمح للجلوكوز ان هو يدخل جوه الخلايا، وبالتالي الخلايا تستفيد من حرق الجلوكوز ده
وبالتالي بتنتج الطاقة، وبالتالي الخلايا دي بتعيش وبتأدي وظيفها. ولولا الأنسولين ده الجلوكوز يبقى واقف على باب الخلية، والخلية تبقى محتاجة الجلوكوز، وفي نفس الوقت ما يخش لهاش جلوكوز، وبالتالي ممكن الخلايا دي تتأثر وتحصل خلل في الوظائف بتاعتها. نخلي بالنا ان المخ مش محتاج انسولين عشان الجلوكوز يدخل للخلايا بتاعت المخ، وده من نعم ربنا علينا. طيب بالنسبة للمرضى، احنا شفنا طبعا المضاعفات. لازم نخلي بالنا ايه هي طرق الوقاية. لازم الناس المعرضين، وخصوصا النمط التاني، لازم يلعبوا رياضة، لازم يعتنوا برجليهم، لازم بقدر الإمكان يخسوا، لازم ياكلوا أكل صحي، وجبات متوازنة، عشان ما يحصل لهمش المرض. طيب بالنسبة للناس اللي هم بتوع النمط الأولاني، ده صعب إن احنا نعمل لهم حماية، لأن زي ما اتفقنا هو مش معروف سببه إيه. طبعا في أبحاث حديثة دلوقتي موجودة لعلاج مريض السكر. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.